شيفت رايت كليك، انزل عند سيباريت توث واقول له درو جام لاين، هيرسم لي لاين. كل يا جماعه كل بلندر بنفس النظام كده، لاينز وتشتغل. انا عمل لي تو فيرتيسيز، واحده هنا واحده هنا، دي طبعا طالعه على السنه، فادوس جي عشان تنزل تحت تمشي في الجنجيفال مارجن. اكسترود، وابدا ادوس اكسترود واحرك كاني برسم عايز اخنق الضرس ده عشان اخلعه. اكسترود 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 اكسترود، وبرده يكون بره الكاست ما يكونش جوه الكاست، مهم قوي. خلاص تمام. اكسترود اكسترود كم مره، اكسترود قربوا لبعض، احدد الاثنين شيفت وبعدين دوس اف فيوز. ما حددش الاثنين، دوس الاثنين، حدد الاثنين دوس شيفت، عشان تحدد الاثنين دوس شيفت وبعدين اف فيوز، وبعدين اقول له ميك جام لاين، حول ده لجام لاين. وبعدين طيب انا كده حددت المحيط بتاعه، العمق بتاعه محتاج احدده. هنا عنده بيز، عايز اجيب البيز بتاعته، فاقول له هنا انكلوز بيز، هنا ما عنديش كونتاكت فهعدي دول، اقول له انكلوز بيز. لوحده حول لي المنظر الى اكس راي زي ما انتم شايفين كده، شايف اللي جوه، وبدا يرسم لي الخيوط اللي رسمها ما بين الجام لاين ده. طيب عايز تنزل بالبيز لحد فين؟ براحتك، انزلها كده. طب بيعمل كده ليه؟ بيعمل كده كنترول شيفت عشان مشغل الماجنت. اقفل الماجنت، واقفل كمان البروبورشن عشان مفيش حاجه تتحرك معاه لو مفتوحه، وابدا نزل لتحت كده اهو. نزله وبص عليه من فوق. والله ممكن نصغره شويه، ادوس حرف اس اصغره شويه. تمام، يبقى شكله كده شيك ولطيف. وده الشكل اللي ايه اللي هيطلع. ودي برضو طريقه اقدر اعمل بيها الداي زي ما انا عايز، نفس الطريقه بقول لكم. تمام. طيب اقفل الاكس راي، اطمن ان الجام لاين ده كله بره الكاست مفيش حاجه جوه، وبعدين اقول له ريموف توث. الخطوات مهمه جدا يا دكاتره، عشان توصل انك تخلع بالشكل ده محتاج وقت، عشان في خطوات هتنساها، لكن كتر التدريب باذن الله الدنيا هتبقى تمام ان شاء الله. كده فصل التو اوبجكتس اهو، بقى في اوبجكت اسمه موديل اهو، وفي اوبجكت تاني سماه اكستراكتد اهو. لو دوست اتش هايد اختفى، بقى الدنيا كده تمام. وده كمان نخفيها مع السلامه. ممكن نعمل شويه سكالبتنج، يعني اعمل سموثنج شويه كده، احدد الاوبجكت واقول له سكالبت اوبجكت. تمام، وابدا اقول له ايه، يلا اعمل لي شويه سكالبتنج كده للايدج، يبقى شكله ايه، منطقي كده وظريف ولطيف وزي الفل. ومن جوه كمان. بس كده، كده دلعنا الكاست وبقى فيه اكستراكشن سوكيت محترم. وبعدين تطلع اكزit. خلي بالك لما بتدوس سكالبت اوبجكت هو بيروح لمود تاني اسمه سكالبت مود، نتكلم عنه بالتفصيل في الكورس مع بعض ان شاء الله. بس منه هنا بتسهل الموضوع بشكل سلس وسريع. طيب لو انا عايز اخلع ضرس في كونتاكت، اكيد محتاج ارسم بلين تاني يفصل الكونتاكت ده. تعالوا نخلع الكناين ده، يلا بسم الله. نفس الطريقه، شيفت رايت كليك وابدا اقول له درو جام لاين. لا اسفين مش ده، ده الديتشنج. كنترول زد، شيفت رايت كليك هنا تاني، درو جام لاين. تمام، وبعدين اقول له اكسترود، يلا اكسترود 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 اكسترود. هنا مفيش كونتاكت فعديت مفيش مشكله. اكسترود اكسترود اكسترود. هنا في كونتاكت، هتعمل ايه؟ هنعدي من تحت الكونتاكت، هدوس اكسترود يطلع كده كاني بخيطها، وبعدين شيفت حددت الاثنين مع بعض فيوز، وبعدين ميك جام لاين. ده تمام. طيب وبعدين ركز بقى معايا في اللي جاي قوي، انا عايز اعمل لاين يطلع لفوق كده عشان يطلع الايه، يفصل الكونتاكت كويس. تمام. بعمل ايه؟ بحدد نقطه قريبه من الكونتاكت كده عشان ابدا ارسم منها البلين بتاعي، واقول له اوفست كونتاكت لاين عشان يسهل لي. الزرار ده بيسهل جدا عمليه الرسم. تمام. وبعدين اقول له اكسترود من النقطه دي، اعمل لي اكسترود. بصوا عامل ازاي، وابدا ارسم حوالين الكونتاكت. تبص كده من فوق عشان ايه، ارسم الكونتاكت بتاعتي تمام. احدد نقطه قريبه من الكونتاكت، شيفت الاثنين متحدين مع بعض اهو، وبعدين فيوز، وبعدين اقول له ايه، انكلوز كونتاكتس. قبل ما تدوس انكلوز كونتاكتس اتاكد ان اللاين كله بره.
اللاين فيه جزء هنا منه مش بره، كنت محتاج اخد كام نقطه بس. تعالوا برضو اقول لكم لو حصل ده ايه اللي هيحصل. ان كلوز كونتاكتس بيبدا يلون لك البلين بالاخضر، فيبين لك الاجزاء اللي كانت ايه، مش داخله، عشان لازم كله يطلع بره الكاست. احدد ده واحدد دول واحدد ده كمان، ده الشيفت ومحددهم مع بعض. وبعدين ابدا اقول له ايه، اطلع. انا بحب وانا بعمل كده اقفل زرار البروبورشن تماما عشان ياخد اللي انا عايزه بس، وادوس حرف الجي واقوم طالعه كده، طالع بره كده، واطمن ان كده الاخضر كله اهو بره الكاست وزي الفل. تمام. طلعه فوق شويه كمان، خلينا مطمنين، وهاته كده شويه. جميل. وبعدين اقول له ايه، انكلوز بيز. انا كده عملت الكونتاكت، هات بقى البيز يلا. هات البيز نفس الكلام، حرك ده ينزله تحت شويه. اوكي. وبعدين هاته كده بص من فوق عليه، قلل شويه او وسع براحتك زي ما انت عايز، احنا عايزين نخليه منطقي، شكله منطقي. وبعدين اقفل الاكس راي واطمن تاني ان ان الاخضر ده كده كله بره الكاست. وبعدين اقول له ايه، ريموف تول. وهو بيعمل ريموف كده بتدعي ان ربنا يا رب يكرمه ويقطع، ما يبقاش فيه مشاكل ان شاء الله. الطبيعي في الاول يبقى فيه مشاكل، وبعد كده كمان هيبقى فيه مشاكل، بس المشاكل بتقل كتير مع الخبره، تبقى انت عارف الدنيا ماشيه ولا لا. فصل التو اوبجكتس اهو، ادي عندي السنه دي لوحدها اهي، وعندي ده لوحده. طيب احنا الكورس بتاعنا تركيبات، فخلينا ناخد كده حاجه برضو زياده. دلوقتي لو انا عايز اعمل الكناين ده، عايز نفس الكناين ده، خلاص انا ده الشكل ده